اليوم نهار جديد طنجة. شوفوا على منظر كيحمق، منظر زوين بزاف. باش تفيقوا على هذا المنظر وهاد الشميشه وهاد الجو غزال يا سلام. ملي كنكون فشي اوتيل راكم عارفين كتبغي ترتاحي تصبحي ناعسه، كنقول لك كنفيق بكري باش نهبط نفطر الفطور ديالو تيكون انكلي مع لا ريزيرفاسيون، فما كتبغيش تضيعيه. باغ كونطخ راجلي تيقول لي لا خليني في الدار، خليني زعما في لا شومبر ناعس. كنفيق وتنقول لا عافاك هبط معايا تيحمق لي الفطور ديال لي زوطيل. شكون في حالي، شكون كديرها في حالي. المهم حنا هابطين نفطرو دابا، خليكم معايا. بس هاد السيرفيت شويه كاين البرد هاد الصباح. من بعد ما فطرنا جينا لوطيل، ارتاحينا شويه، طلعنا لا شومبر. زعما اصلا حنا راه في لوطيل، عرفتوا واحد شميسه يا البنات ما قدرتش نحل عيني فيها. نوريها، عرفتوا جو غزال. ان شاء الله غدا نقدر ندير لكم شي تور في لوطيل تشوفوه كامل كيفاش داير، زوين بزاف وما قديتش على الشم. كيف قلت لكم غادي نوريكم لي كادو اللي خديت للزوج ديالي بمناسبه العيد ميلاد ديالو. انا نصورهم لكم، انا نقلب لكم الكاميرا. صراحه فكرت بزاف وما لقيت ما احسن من لي سولير، هو تيعجبوه. خديت ليه جوج، خديت ليه هاد لي كاريرا ديجا صورتهم لكم. شوفوا الصباغه طايره ليا من الضفاري، ما عليكم كاينين هادو وهادو غوتشي، حتى هما زوينين بزاف وصافي، والحمد لله عجبوه بزاف. هادو هما لي كادو اللي خديت. جاوكم البنات زوينين. المهم هو راه عجبوه، وبيان سور ما نسيتش حتى راسي خديت هادو حتى هما دي غوتشي. راه صورت لكم من عند من كناخذ من عند سي لافيف كينيترا اون فاس مع سونترال في لا فيلوت، لا فيل ماشي لا فيلوت المهم بيان سور خديت لي وخديت حتى ليا، حيت ملي كنمشي عندهم كلشي زوين وعندهم لي شوا بزاف. وصافي دابا غادي نخرجوا نمشيو نتغداو. دابا 4 معطلين، واصلا فطرنا مزيان فما قدرناش نتغداو بكري، وغادي نمشيو دابا وها نتوما معنا. غنمشيو نتغداو دابا. صراحه مازال ما عرفتش فين غادي نتغداو، حتى لاسانسور نوريكم في المرايه ديالو شنو لابسه. واللبسه اللي لابسه
راجلي سبقني بيان سور، ديما انا روطار. تعجبني هاد اللبسه. ندير لكم واحد الدويره تشوفوا الهوتيل. هاد الهوتيل البنات هو اللي صورت فيه سلمى رشيد ومكسو عايب، واحد الكليب كانوا داروه. شوفوا لي كولا زوينين، كانوا صوروه هنا. شوفوا هاد الجلسه بلديه شحال زوينه. صالون بلدي على حقه وطريقه. في الصيف كيعجبني نجي لهاد الهوتيل، تيكون زوين. وحتى دابا عرفتو زوين الجو كالم وزوين بزاف. وديجا الهوتيل كبير كيف قلت لكم. غدا ان شاء الله نقدر ندير لكم شي تور فيه وتشوفوا شحال زوين. مشيت عطلت على راجلي، باقيين بلا غدا. عرفتو لوطيل كانت شميسه والريحه سخون. ملي خرجنا الريح شوفوا تنتفت. شكون بحالي حتى كنمشي لشي بلاصه كتعز عليا بحال هادشي دابا العدس. طولينا جاني بنين وفي الدار ما عنديش معاه الجوع. ولي حيت فيك الجوع، ولكن ولا بنين وسخون. الناس اللي كيجيو لطنجة فريمون عندهم داكشي زوين، والبلا ديالهم عامر. جينا للوطيل من بعد ما مشينا تغدينا برا وضربنا دويره ودرنا في لي مول وشفنا لي ماغازان وخديت شي حويجات غادي نبارطاجيهم معكم ونوريهم لكم. بيان سور خديت حتى لبنتي نور، هي الاولى ما يمكنش ما نشري لها والو. خديت لها من السي وايكيكي، نوريكم شنو خديت لها من السي وايكيكي. خديت لها هادو كيجيو جوج، خديتهم لها شويه كبيبرين حيت عندها دابا قدها عندها بزاف وقلت هادو بعدا شويه تزاد وتقدر تلبسهم. خديت لها 18 موا هادو 89 درهم حيت كتقول لي بقيت قلنا لي بري. وخديت لها السورفيت حتى هي عجباتني. يا هادي
فهمتي هكا. هادي ب 89 درهم دايرين لي صوت. و بيان سور باقي حتى خديت ليها ثانيه، خديت لها من زارا هادوك صاروا من بابا. خدينا لها هذا 109 درهم. شفتو كيفاش داير؟ سيبان مزيان. عجباتو هاد لا جوب اللي كاينه. وخدينا لها هاد البونطالون ديال زهرة، انا شفتو بحال هكا وعجبني. زوين وصافي. وخديت ليا واحد اللبسه مباشره، صراحه خسر عليا راجلي وليت الدراري. هاد لافيست زوينه بزاف مع البونطالون ديالها، كيجي طايوط. فيه هاد لا سانتور ديالو، جات لبسه زوينه عجباتني. داير 300 درهم البونطالون، ولا فيست ب 400 درهم، 400 درهم. لا فيست ب 400 درهم والسروال ب 300 درهم. البسه كتجي ب 700 درهم. وخديت من عندهم سروال جيب هذا، عجبني طايوط، كيعجبوني سراول طايوط. هذا خديته ب 189 درهم. وهاد البول في الفيغ عجبني، فيه هاد الشبيكه من هنايا زوينه بزاف، تيجي واسع، تيعجبني انا هاد لو ستيل واسع بزاف. هذا لو بري ديالو 300 درهم. وصافي هادشي اللي خديت. كي جاوكم البنات زوينين ضروري كتسافري وديري شوبينغ. واخا تقولي ما غادي نشري حتى شي حاجه، ما كتقدريش لا بقيتي شي حاجه. انا كيعجبني الا خرجت وصادفت شي لبيسه ولا شي حاجه نشريها سيغ بلاص، حيت من بعد ملي كنكون انا ناويه نشري وخارجه باش نشري الحوايج ما كنلقاش داكشي اللي كنبغي. فداكشي علاش ولفت هاد القضيه. الا خرجت وصادفت صباط صاك تيشيرت شي حاجه كنشريها، ما تنبغيش حتى نبغي نشري، حيت ملي كنوي ما كنلقى حتى شي حاجه سبحان الله العظيم. وهذا ما كان. دابا غادي نرتاحوا شويه ومن بعد غنبدلوا حويجاتنا ونهبطوا نمشيو نتعشاو. وانتم معايا. وصافي وجدت راسي العشيوه رومانتيك. هاد البيسه ديجا شفتوها، بصراحه عجبتني بزاف، عاودت لبستها اليوم. كنت لبستها في داك لو ديني مع يوكا، ولبستها دابا تعجبتني. وصافي خليكم معايا.